رقابنا تخاف يسير ما نغير حبنا والعالم يشوف واحنا من رقابنا تخاف يسير والضريح الزهرة يا ساعة نطوف يلا والضريح الزهرة يا والضريح الزهرة يا أرفد الساعة ونجم هذا هو بعد هذا هو راح اروح يا ساعد الله الإمام المرتضى أكمل وجاوزوا الحياة بنظم الخد أين الصالحون وفاطمتها وجاوزوا الحياة بنظم الخد شلت يد الطغيان والتعدي يا قلب نوب وهل دمعي على الصاحة يفضل كزار الله أكبر يا علي سامحنا يا أمير المؤمنين يا علي الخصر دحش منك والقول يا ابن عم النبي ويا فحل الفحول شلون قدامك يضربون البتول قاعد يقول قاعد يقول شلون قدامك يضربون البتول فوق التول وزنونها اللي وقع بشدك يصير يا علي خصك الله بكل علم دون الاصحاب وصرت تعلم بالحضر عندك وراء يصير ما تدري جرب عتبة الباب اخبرك محسين سقط بعتابه ايها الشاعر احكي لنا ماذا جرى باب من جذوع وثقيلة وزن لو هوت للقاع ترجلها رجيل طبقت علم الحسن طبق الجبين والعصر نذل من نشرها غدت تصارخ يفض صدري ينعاه او محسن سقف من بعتبة الباب اجت فضة ولقتها فوق التراب يسيل من الصدر وضلوعها الدم طبت دارها وضلت عيني الزهرة صار لها 20 يوم يبي وامي طريحة على فراش الموت كلما تنفست تألمت ظلت توين والونة خفية ويون يمها الحسن وحسين خير لما نديت من عندها من
وصت تندفن بالليل الأغرار. آجركم الله لما صارت الزهراء بين الحائط والباب صاحت يا فضة إليك خذيني وإلى صدرك سنديني فقد أسقط ما في أحشائي من حمل. تقول فضة أقبلت احترمت الزهراء ما وصلت صحن الدار حتى أسقطت جنينها الذي سماه النبي المحسن وسقطت مغمى عليها. أفاقت رأت ابنتها زينب تبكي قالت بني أين أبوك علي؟ قالت يا الله أخرجوه من النار. سيد شلون جسروا بالحماية ينشتفون أخرجوا أمير المؤمنين وهو ينادي وحمزة ولا حمزة لي اليوم وجعفراه وأين مني جعفر مروا به على قدر رسول الله. قال يا ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني وخرجت الزهراء خلف أمير المؤمنين تقوم مرة تقع أخرى والسياق تتلوى ملاكة البياع. آجركم الله رجع إليها ثلاثة. الأول ضربها بكعب السيف فمزق جنبها ورجع إليها قنفذ ضربها بالسياف ورجع إليها الرجل رفع يده لضربها على الحائط. يا أمر على عبد ضربني ويا من ضربتين القاعدني لانكسر قلبه ولا رحمني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعظم الله وجوهنا وأجوركم. يا لها من مصيبة ما أعظمها يا لها من رزية ما أفجعها. الزهراء شفيعتنا يوم القيامة تقف على باب الجنة لا تدخل حتى تدخل شيعتها معها. اللهم اجعلنا من شيعة الزهراء. اللهم ارزقنا شفاعة الزهراء. هاي الرواية الثانية في شهادة الزهراء عليه السلام. هنا بالنجف يسموها عاشور الصغير لكثرة المجالس لكثرة المواكب. سيدة النساء الشيخ الأصفهاني رحمه الله هذا قبر هنا جول النار يقول ما سمع السامع فيما سمع مجهولة للقدر والقدر معا لهفي لها لقد أضيع قدرها حتى توارى بالحجاب بدرها. أغاتي الزهرة ظلت ورا النبي أيام قلائل. هذه المدة طالت أم قصرت كثرت أم قلت لا تهدأ من البكاء على أبيها رسول الله حتى منعت من البكاء. لا أطيل عليكم مرت الليالي والأيام نامت فاطمة على فراش الموت. خلي قلبك يا ابن راح نختم. اجى يمها أمير المؤمنين عليه السلام يهون عليك يوم تفارقين
من سنين عمرك يتبيني يم الحسن يا باي عيني قلبي تفطر جاوبيني. أقبل أمير المؤمنين الرواية وأسألكم الدعاء. وقف يغسل الزهراء، غسلها حنطها كفنها، أراد أن يعقد الكفن. نادى علي يا حسين يا حسين يا زينب هلموا وودعوا أمكم فاطمة. أقبل الحسنان يصرخان رميا بنفسيهما على الزهراء. يقول علي أشهد الله لقد سمعتها حنت وأنت، وأخرجت يديها من الكفن وضمتهما إلى يا ساعد الله الحسن وحسين من ماتت أمهم نسل ياسين. صاحوا يا يمه ويا التردين يتامل ظل احنا وليل. المجلس خلص لكن دقيقتين ونختم. واذا بهاتف من السماء ينادي يا علي نحي الحسنين عن امهما فقد ابكيا ملائكه السماوات. اقول مواليه الملائكه بكت لما رمى الحسنان بنفسيهما على الزهراء. ما صنعت الملائكه يوم رمت زينب بنفسها على جسد اخيها الحسين. لابن امه جيت بقلب هايب وعلى وجهه لقيت حسين. راح اعيد هذا البيت سم حزين. لابن امه جيت بقلب هايب وعلى وجهه لقيت حسين. تلنيت وتولون الشتاعي. اليوم قاعد بشده يصيح يا علي ماجور يا ابو حسين ماجور نايم وصدر حسين مكسور. وبكسر ذاك الضلع رفت مظلم في طيها سر الإله مصون. صاب بنت المصطفى ما صابها ولا هجت يا الحسن مصابها. يا علي